السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد على قناة SVA ماروك في اليوتيوب. نكملوا السلسلة ديال بيوسناب، وهذا الفيديو رقم 12، ونكملوا لي بروبريتي فيزيكو-شيميك دي زاسيد اميني. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لي بروبريتي سبيكترال دي زاسيد اميني اللي هما كاينين جوج، لابسوربسيون ولا فلوريسونس. نبداو بلابسوربسيون. لابسوربسيون الديفينيسيون ديالها هي ان يعني شنو تيقصدوا بها، هي واحد لا موليكول كتابسوربي لا لوميير، سيتادير ملي غادي نكسيتيو هذيك لا موليكول بواحد لونغور دوند، la molécule va absorber la lumière, elle va émettre une lumière avec une longueur d'onde inférieure à celle absorbée. يعني principe simple، عندنا la molécule X، يكون هنا عندنا la lumière incendie avec une longueur d'onde 1. لا تقع l'excitation هذه غادي تابسوربي لا لوميير. Elle va émettre de la lumière avec une longueur d'onde différente. هذا هو القصد د l'absorption. بالنسبه لي زاسيد اميني، لي زاسيد اميني ما كيابسوربيش في لا لوميير فيزيبل، يعني في لا لوميير فيزيبل aucun acide aminé absorbe dans le visible. Mais les acides aminés aromatiques كاينين لي trois اللي هما تريبتوفان و تيروزين فينيلالين absorbe la lumière في l'ultraviolet l'UV. l'ultraviolet tryptophane qui est absorbé في 280 nanomètres، tyrosine في 274 و الفينيلالين في 257. هادو 3 اسيد اميني ابسورب في لا لوميير الترافيوليت. بالنسبه للابسوربونس اغلبيه تخدموا بها في لي تي بي، بزاف لي تي بي، ماشي غير في بيوشيمي، تقدروا تخدموا بها حتى في الميكروبيولوجي من بعد وفي دوطخ تي بي. و اغلبيه كتخدموا بها باش ديتيرمينيو الكونسونطراسيون ديال شي موليكول دوني، حيت l'absorbance ولا la densité optique il est directement la concentration ديال الموليكول بواحد الريلاسيون اللي هي هذه كتسمى لوا دو بيرلامبير. هاد لوا بيرلامبير كيقول شنو؟ كيقول لك هو l'absorbance la densité optique هو logarithme ديال la lumière incendie à la lumière transmettre، و بعلاقه واحده اخرى اللي هو epsilon fois L fois C avec التعريف ديال كل حاجه كاينه هي لابسوربونس ولا لا دونسيتي اوبتيك، ما كتكونش عندها اونيتي. كاين epsilon اللي هو قالك لو كوفيسيون ديكستانسيون مولار، هذا كيتعطى لكم هذه بحال شي ثابته كتعطى لكم في لي زيكزيرسيس. ال اللي هو لارجور دو ميليو ترافيرسي. ملي تبغيو تحسبوا لابسوربونس غتلاحظوا بانكم كديروا لا سوليسيون في واحد الكيوف صغيور، واحد الكيوف بحال هكا، تيكون نورمالمون جينيرالمون كيكون العرض ديالو فيه 1 سنتيمتر، هو هاد ال. و سي هي لا كونسونطراسيون ديال لا موليكول اللي كتقلبوا عليها. هاد اي 0 و اي ما كتخدموش بهم. اي 0 هو لانتونسيتي دو لوميير انسوندي، و اي لانتونسيتي دو لوميير ترانسميت.
كما قلت لكم هاد غتشوفوهم بزاف في لي تي بي. ونقدروا نديروهم دي زيكزيرسيس دابليكاسيون. بروبريتي الثانيه، بروبريتي سبيكترال الثانيه اللي هي فلوريسونس. فلوريسونس عاوتاني الديفينيسيون ديالها قالك سي لورسكان اسيد اميني émet la lumière avec une longueur d'onde supérieure à celle absorbée. C'est-à-dire عندك لا موليكول اكس ديالك كتاكسيتيها بواحد لونغور دوند. il va émettre de la lumière avec une longueur d'onde supérieure à celle absorbée. يعني هي لا موليكول كتابسوربي ديك لا لوميير، مثلا اكسيتيناها ب 280 نانومتر، غادي il va émettre avec une intensité de lumière avec une longueur d'onde par exemple ديال 300. وهذا énergétiquement valable. علاش؟ حيت الا لا لوميير ايميز كبرات لا لونغور دوند ديال لا لوميير ايميز كبرات، كيعني بان الانرجي نقصات. الانرجي ديال داك الانرجي اللي تلقاتها لا موليكول صغيره، يعني كتابسوربي واحد الانرجي. مثلا نقولوا باغ اكزومبل، غير نعطيكم مثال، مثلا كتابسوربي 30 il va émettre 15 باغ اكزومبل. هذا هو المعنى ديال الفلوريسونس. هذه قليل فين كنخدموا بها في التي بي، يقدروا يديروا لكم عليها دي زيكزيرسيس ولا شي حاجه بحال هكا. ما حنا ما خدمناش بها، قليل اللي كيخدم بها، يعني مابقاوش يخدموا بها بزاف. وكاينه واحد الريلاسيون في الفلوريسونس، سي لو روندمون كوانتيك. Il est donné par la relation suivante, c'est l'énergie émise par fluorescence à l'énergie absorbée au cours de l'excitation. هادو هما لي دو بروبريتي سبيكترال ديال لي اسيد اميني. وكما قلت كيكونوا عند لي 3 اسيد اميني اروماتيك. ونشوفوا في فيديو الجاي اللي نهضروا على لي بروبريتي شيميك دي اسيد اميني. تهلاو في راسكم.